سمعنا أصوات تستحق تكون بذا فويس. احنا داخلين على مرحلة عاملة ازاي؟ مواهب رائعة، غنوا أحلى ما عندهم. بتخيل وجع القلب رح يبلش بالحلقة الجاي. في الحلقة القادمة حلوين كنت ناطر حدا يغلط. نصيف، القرار قرارك الآن. يا إلهي، الله يكون في عونك. الحلقة اللي جاية فيها مفاجأة مش عادية. The Voice الليلة 9:30 بتوقيت السعودية على MBC 1.